جدد، اذا ما قدرت تزيحني جنبي او ضدي موقف حدد، كلامي لا تندد. من الشمس شعاع هربان من الشباك، كلم عالسيف تفاحتين ترقوا اليوم للتنباك، ما في اكل جوا رح تتمنى تلاقي خراك، مهمة ال track صمودك وفداك، جرد اذاك لانزع مساك، الوحش فيني انفك ليكسر انفك، ليكسر انفك. بتحسني عم بحكي عن المخيم اللي وراك، حطه قدامك بركي بتشوفه بصورة أوضح، فيك تفسر كلام مو مجبور غني واشرح، مو كل من صرخ من الوجع سببه الجوع، ممكن سبب الصرخة يكون التقدم بالرجوع. ايه. اسمع يابا كيف بتطلع صرخة من المخيم، حس بالزل يلي بقلوب اصحابه عليهم خيم، اصفن بالحد كيف تحول فجأة لخيم، الشر ما بيصيب السيء بيصيب اصحاب القيم، علق لافتة على الباب وانسى الطفل صوتك توفيها كم حاول تحاول تهب بصموده، عدم الازعاج الرجاء تركن عم بيموتوا، عن جد مصدق ان المساعدات رح يفوتوا، مصدق ان المساعدات رح يفوتوا. انا مين؟ ليش؟ مين؟ ليش؟ من امتى الوضع بيتمسك بالوجع بشده؟ من امتى بخضع بعد اول ضربة ضربي عده؟ من امتى الجوع صار حساس سريع مثل الدموع؟ من امتى الطفل ما بيقول بابا بيقول جوع؟ موجوع موجوع شو يعني موجوع موجوع؟ مشكلتك حل عني، برجع بردد لاني بردن اصوت جوا راسي، قبل ما اتعلم اكتب بتعلم افقد احساسي لاني فقد حنان. ايه يمكن قبل ما اضب الجرح رح اجرب امعائي سكن، كيف الامعاء لاولادها بدك تحنن. رح كرر ادخل جوا راسي ما عم قلك اطلع عليه، صدقني سارق بهالايام ما بينسأل ليه، لما بنت اختي تيجي تقلي نجحت، طارق ليش ساكت ارفع راسك فرحت؟ لا ما فرحت اذا الفرحة يلي هي ابيض، تعودنا نحط الشهيد بالابيض ولون وجوهنا اسود. رح كرر تعودنا نعمر بس الايدين مقطوعين، تعودنا نهز راسنا من الوجع ونقول امين، تراب صار حنون زيادة صار يعاني اولاده، القصص يلي كنا نتمناها عم ينعادوا، شو دخل الوطن هنن عم يموتوا هنن رادوا، عم كذب على حالي ولا هي الحقيقة؟ الشم صارت حنونة صارت رقيقة، حالي صار يتحسس جرحة زايدة بالتفكير، عم يتزرط اتلمس الدم مثل الحرير، حفظنا صوت الموت وارتبطنا معه، كل يوم بالمقبرة عم استناهم يرجعوا، تعوا خلص الشام صارت بخير، بعرف عم اكذب بس اشتقت. ما.